رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم إخواني الأعزاء، محبي ومتتبعي قناة نيو تكنولوجي. رجعنا أيضا مرة ثانية لتلفاز بروند والمشاكل تاعو، يعني المشاكل تاعو هذا ما تخلصش مرة. تكلمنا في عدة فيديوهات عن الكثير من المشاكل الخاصة بهذا التلفاز والحلول لهذه المشاكل، ولكن يعني رغم تلك الحلول كلها ما زال الكثير من الإخوة يشتكي في التعليقات من مشاكل هذا التلفاز. من بين مشاكل هذا التلفاز أنه في الديماراج يطول في الديماراج. بعض الإخوة يقول لك قد يستغرق من 10 دقائق إلى نصف ساعة، يعني يأخذ وقت طويل جدا يعني للدخول إلى القنوات والإعدادات وغير ذلك. يعني كي يضغط مثلا هنا على زر الباور ما يزربش يشعل، ما يزربش يدخل القنوات، يدي مدة كبيرة. ما سبب هذا المشكل؟ السبب تكلمنا عليه في فيديو سابق. الفيديو اللي ما شافوش هاو دوك يجي هنا، هاو هنا. هذاك الفيديو لازم تشاهدوه قبل ما تشاهد هذا الفيديو. لماذا؟ لأن الفيديو هذاك يتعلق يعني بهذا المشكل، ولكن يعطيكم حل، وهو إعادة استرجاع النظام أو المصنع. لازم تشاهد هذاك التلفاز، لأن هذا الحل اللي راح نعطيه لك ممكن ما يصلحلكش تاع اليوم. لماذا؟ لأنه قد يكون السيستم تاعك، السيستم تاع التلفزيون تاعك راه مبلوكي. إذا لازم تعاود ترجع للفيديو الأول، لازم دير إعادة تهيئة التلفاز، تفورماتيه، ثم بعد ذلك تطبق هذا الفيديو. يعني هنا باش يكون الجميع في الصورة، وما يتسرعش في الحكم على هذا الفيديو، لأن هذا الحل إن شاء الله راح يكون حل نهائي وأكيد لهذا المشكل. إذا أول شيء إخواني الأعزاء واش نديرو؟ نضغطوا على زر الهوم باش ندخلوا الإعدادات، ننزلوا أسفل إلى الإعدادات سيتينغ. أول شيء نقوم به إخواني الأعزاء نروحوا إلى التطبيقات، إدارة التطبيقات. هنا ندخل ونبحثوا على تطبيق ترقية النظام. هنا باش نقوموا بإلغاء ترقية النظام التلقائية، باش ما يديرش تحديثات يعني تلقائيا. هذه هي ترقية النظام كما راكم تشوفوا خاوتي. ندخلوا ليها، هنا نديروا فرض الإيقاف. إذا درنا هنا فرض الإيقاف إخواني الأعزاء، نهبطوا اللوط نديروا محو البيانات، ثم ذلك إخواني الأعزاء لازم نفعلوا وضع المطور. أنا قمت بإعادة ضبط التلفاز، راح لي وضع المطور، لازم نعاود ندير وضع المطور، نعاود نديرو. ننزلوا أسفل إلى بناء، نضغطوا 7 مرات متتالية. 1 8. كما راكم تشوفوا جاني خيار المطور، خيارات المطور. إذا ما جاكش تعاود تخرج إكزيت، ثم بعد ذلك تدخل مرة ثانية وراح تلقاه جاك هذا الخيار، خيارات المطور. إذا نروحوا الخيارات المطور. هنا كما راكم تشوفوا هنا عندي هذه الخيارات في خيارات المطور. نروحوا للخيار الأول كما راكم تشوفوا إخواني الأعزاء، ننزل إلى فحص ال HDCP. هذا هو المشكل، هذا هو اللي راه يديرنا في المشكل، أنه التلفاز يطول باش يشعل، ممكن ياخذها كما قلنا حتى نصف ساعة باش يديماري باش يشعل. إذا ننزلوا لها، لاحظ فحص ال HDCP للمحتوى الخاص لإدارة الحقوق الرقمية. ما معنى هذا إخواني الأعزاء؟ ال HDCP هو اختصار ل High Bandwidth Digital Content Protection، وهو حماية المحتوى الرقمي ذو النطاق الترددي العالي. ما معنى هذا الكلام؟ احنا إخواني الأعزاء
كما نعرفوا أن الشركات المنتجة، مثلا الشركات اللي تنتج البرامج أو مثلا اللي تنتج الأغاني أو غيرها أو الألعاب، عندها حقوق الطبع. هذه الشركات تقوم بحماية يعني المحتوى الخاص بها، المحتوى الخاص بها عن طريق هذه الخاصية، هذه HDCP، باش ما تخلي حتى واحد مثلا انت مثلا باغي تنسخ مثلا من قرص DVD او مثلا تنسخ مثلا لعبة او برنامج وهو عنده حقوق طبع، ما يخليكش هذا البرنامج. هذا الخاصيه مدايرينها في التلفاز، مدايرينها في الميكرووات، مدايرينها في بزاف من يعني المنتوجات الالكترونيه، باش ما تقدرش انت تنسخ هذاك المحتوى المحمي بحقوق الطبع. اذا هذه هي الخاصيه، هذا هو المعنى تاعها. اذا احنا ندخلوا ليها، نضغطوا اوكي. لاحظوا اخوان الاعزاء، عندي فيها 3 خيارات: مطلقا، للمحتوى الخاص لاداره الحقوق الرقميه، وعندي دوما. انتم تلقاوها في دوما هنا، تلقاوها دوما هنا. كي تكون في دوما، رايح التلفاز كل ما تشغلوا رايح يبحث عن حقوق الطبع، يتصل بجهاز، هذاك الجهاز يطلب منه الاي بي، الجهاز الثاني يعاود يرسل له المعلومات الخاصه به، الاي بي والماك ادرس، ثم بعد المرحله الثالثه هذا الجهاز يعاود يرسل له يقول له يا راني تاكدت من المعلومات، ثم بعد ذلك يعطيه القبول. هذه تاخذ وقت، لذلك انت لازم تنحيها من دوما وديرها مطلقا، يعني تلقاها مطلقا ولا ابدا، مطلقا ولا ابدا، يعني لا تفحص ابدا او لا تفحص، لا تقوم بهذا الفحص مطلقا. كي نلغيو هذا الخيار باذن الله اخوان الاعزاء، رايح التلفاز يولي كما كان. اذا طفيته وعاودت دخلت يعاود يشعل، يعني بطريقه مباشره دون يعني المرور عبر تلك المراحل التي تاخذ وقت طويل. اذا نطفيوه، نعاود نشعلوه. اذا كما راكم تشوفوا دخل مباشره بدون ما يمر على هذيك المراحل هذيك اللي تاخذ وقت. اذا هذا الامر الاول. الامر الثاني اخواني الاعزاء، لازم ديروا الاعدادات كما راه مداير التلفاز تاعي. لاحظوا، نروحوا للسيتينغ، نروحوا خيارات المطور. الخيار الاول خاوتي جينيرال اللي هو هذا، ابقي متيقظا، ايقاف فحص HDCP، ديرها مطلقا كما درناها قبيل. هذه تخليها كما راهي الدقه المثلى. تسجيل بلوتوث، اذا حب مثلا تتصل بالبلوتوث السماعات اللي عندك مثلا ديروا تشغيل، اذا ما حبيش ديروا ايقاف. التصحيح ديروها اخواني الاعزاء كما راهي توالي. تصحيح اليو اس بي، بدايه السماح بمواقع وهميه، ايقاف. انتظر المصحح، ايقاف. تحقق من التطبيقات عبر اليو اس بي، ايقاف. الوي في تسجيل مطول، هذا اذا حبيت تشغلها شغلت، حبي ديرها اوف ديرها اوف، اذا ما تحتاج دير الافضل ديرها اوف. هذه خاطئه في الرسم، هذو كامل ديرهم ايقاف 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 ايقاف، كامل ايقاف، الباقي ما تبدل فيها والو. المراقبه ايقاف ايقاف. الخيارين الاخيرين ثاني ما تبدل فيهم والو. المهم هذا ايقاف، هذا ايقاف. الملف الشخصي تقديم، هذا خليه كيما راه، ما ديرش ايقاف. بقى لنا تاع التطبيقات، خيار التطبيقات ايضا هنا ايقاف، الباقي خليهم كيما راه. اذا يعني درت هذه الخيارات اخوان الاعزاء وما صلحتلكش، بقى التلفاز يشتغل وياخذ يعني مده طويله باش يشتغل، باش يدخل البرامج ويدخل القنوات وغير ذلك. هنا اخوان الاعزاء لازم ترجع للفيديو السابق اللي قلت لكم عليه، الفيديو الاول. ثم في هذاك الفيديو اعطيتكم يعني معلومات اخرى،
ولازم تعاود تفورماتي التلفاز تاعك، لان السيستم راه مبلوكي عندك. يعني حتى وتبدل في هذا وتبدل دير الخيارات اللي درتهم انا ما يستجيبلكش، لانه السيستم اصلا راه مبلوكي عندك. انت راك تبدل ويبان لك تبدل، بصح هو في الحقيقه ما تبدلش. اذا لازم تعاود فورماتيه من بعد تقوم بهذا العمليه ان شاء الله، وان شاء الله يحل هذا المشكل. اذا هذا واش كان اخوتي في هذه الحلقه. ما تنسوناش اخوان الاعزاء بجام للفيديو والبارطاج، خاصه البارطاج اخوان الاعزاء، بارطاجيو معكم الفيديو باش يستفادوا الناس كامل. ايضا اتركوا لنا تعليق او سؤال اسفل الفيديو، ان شاء الله راح نجاوبكم. هذا واش كان في هذا الفيديو، شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.